قصتنا بتبتدي في 1884 مع كاتب إنجليزي اسمه إدوين أبد. ده كتب قصة سماها فلاتلاند. بتتخيل لو العالم كله كان مبني على أرض مسطحة والمخلوقات اللي فيه كلها مثلثات مربعات دوائر وبس، يعني المخلوقات كلها مرسومة في البعد التاني طول وعرض بس. مخلوقات زي دي هتكون عايشة في بيوت من 4 خطوط بس. ليه؟ علشان هي مش محتاجة سقف، علشان ما عندهاش حرام يعرف يقتحم عليها البيت من فوق، علشان هي أصلا ما عندهاش فوق. ده عامل شبه اللي أنا بقول لك قدامك خط عديه أنت، علشان مخلوق من عالم تالت هتعديه من فوقيه هتعرف بس بعد كده. هو لأ، هو محتاج ياخد طريق رأس الرجاء الصالح حوالين الخط علشان يروح الناحية التانية. يعني تخيل لو أنا قلت لك قدامك سور عديه لي، هتختار إيه؟ أكيد لأ، هتضطر تعمل حاجة من الاتنين، يا تروح حواليك يا تنط من فوقيه. ودي حاجة عندك زيادة عن البعد التاني، أنت عندك اتجاه تالت بتعرف تتحرك فيه، اتجاه إحنا بنسميه العمق. ونرجع لقصتنا ونتعرف على بطل القصة، المربع سمير. ده سمير ده سمير. وسمير كأي شاب مربعي واقف في الشارع، عدت قدامه مربعة وهي بتعدي قدامه يبتدى يشوف نقطة، والنقطة تطول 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 لحد ما تبقى خط، وبعد كده وهي بتعدي من مرمى البصر الخط يقصر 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 لحد ما يبقى نقطة. وهنا سمير وهو بيتأمل في جمال زواياها عرف منين ان هي مربعة. يعني هو ككائن ثنائي الابعاد عرف ازاي ان ده كائن مربع بيعدي قدامه، هو مش شايف غير خط. وهنا يجي لنا السؤال المهم، سمير كمخلوق في البعد التاني بيعرف يعرف اشكال صحابه ازاي؟ يعني ازاي بيعرف ان ده عم محمد المنور وده سيد سيكا المثلث؟ بيعرف اشكال صحابه ازاي؟ وهنا للاسف هضطر اخدك يا صاحبي كمثال. انت دلوقتي قاعد في اوضه وباصص لصاحبك ومركز في تضاريس وشه وعارف تحدي الملامح. انت عرفت تعملها ازاي وانت ما بتشوفش البعد التالت اصلا؟ ايوه، انت كمخلوق من البعد التالت ما بتشوفش البعد التالت، انت بتشوف البعد التاني. عشان انت لو بصيت في شاشه مسطحه يعني ثنائيه الابعاد وركزت في صوره لصاحبك ده برضه هتعرف برضه تحدد تضاريس وشه وهتعرف تحدد عمق كل حاجه. ليه؟ علشان انت بتعرف تحدد عمق من اختلاف اللون والظل، علشان في حته اغمق من الثانيه عارف ان الحته دي ابعد من الحته الاولانيه. هم نفس الحكايه، لما يشوفوا مربع معدي قدامهم والخط كله نفس اللون يعرف يحدد ان ده مربع. لو في خط معدي قدامه واوله غامق وقدام في النص فاتح واخره غامق، على حسب التدريج يعرف يحدد هل ده دايره ولا مثلث. فهو بيعرف يحدد الاشكال والابعاد على حسب الظلال، علشان هو مش شايف، هو بيستنتج. بما ان احنا عرفنا قوانين العالم ده، نمسك سمير دلوقتي نايم، هو بيحلم فيه. سمير حلم غريب جدا، دخل في عالم كل المخلوقات فيه ماشيين في صف واحد، ولا حد بيروح يمين ولا شمال، وكلهم بيتحركوا بسرعه بطيئه قوي. المخلوقات في العالم أحادية الأبعاد، بيتحركوا في اتجاه واحد، ولا حد عارف يعدي لقدامه ولا حد عارف يروح في أي حتة تانية، علشان هو ما قداموش غير الاتجاه ده. عمره ما شاف طول حياته غير ورا اللي قدام. أنت لو قلت حاجة كل اللي في المكان هيعرفوا بيها. ليه؟ علشان أنت مش عارف أنت بتقول الكلمة دي لمين، فأنت بتحاول تسمع كل اللي حواليك أملا إن هو يسمع، عشان أنت مش عارف تروح، مش عارف تعدي اللي قدامك سمير بص للوضع وهو مستغرب، راح قرب من الخط وسأله: يا صاحبي أنت رايح فين؟ ولأول مرة في حياته حس بإحساس عمره ما حس بيه. الصوت مش جاي من ورا ولا من قدام، الصوت جاي من جواه. فسمير أصر عليه وسأله: أنتوا كلكم ماشيين فين؟ هو تبص لي كده وأنا بكلمك، انصت في رعب مش فاهم هو يعني إيه أبص أصلا لحد. أنا عمري ما عملتها. سأله: طب أنت فين عشان أبص لك أصلا؟ قال له: أنا طلع جنبك من هنا، ولا تقولش شاف جد طلع قدامه. هو مش فاهم يعني إيه جنبك، دي حاجة عمرها ما حصلت في حياته، دي حاجة مش موجودة أصلا عنده، هو مش فاهمه. سمير هو بيتكلم معاه والمخلوقات كلها مش فاهمة إيه اللي بيحصل مش فاهمة أي حاجة، ومع زيادة الارتباك يبتدوا يصوتوا ويصرخوا. وهنا ابتدى يصحى سامي، حاول يحكي القصة دي لكل أصحابه بس ما حدش فهم. قال له: إيه اللي أنت بتقوله إيه هبل؟ يعني إيه عالم من بعد أهو؟ معروف العالم كله طول وعرض، يعني إيه ما فيش طول ولا عرض؟ يعني إيه طول بس؟ وسمير حاسس إن هو مش فاهمين، وابتدى يفكر: طب لو أنا كنت من بعد عالي وجيت لمخلوقات من بعد أقل مني وهم مش فاهمين، طب لو أنا كنت مكانهم وفي مخلوق من بعد أعلى مني كنت هاتعامل إزاي؟ طب لو في فعلًا بُعد أعلى مني هاتعامل معاه إزاي؟ سمير قاعد في البيت وفجأة في صوت سمعه، بس لأول مرة الصوت ما كانش من حواليه، الصوت كان من جواه وهو بيقول له: والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبيت إن أنا أتعرف بكم النهاردة ونقول ألو. سمير خايف ومش فاهم إيه اللي بيحصل، يعني إيه صوت جاي من جوايا مش جاي من حواليّا؟ دي حاجة عمرها ما حصلت في حياتي، هل أنا باحلم؟ وهنا افتكر الحلم اللي هو كان شافه وابتدى يفسره، هل دي ممكن تبقى إشارة؟ هل ممكن اللي حصل لهم يحصل لي؟ فابتدى يهدى وابتدى يمشي مع الموقف اللي بيحصل، والصوت قرر إن هو يوريه نفسه. وفجأة من العدم في نقطة، بس المرة دي النقطة مش جاية من يمينه ولا من شماله، النقطة ظهرت من العدم في نص عينيه، والنقطة ابتدت تكبر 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 لغاية ما بقت خط، والخط ده شبه الخط بتاع الدايرة في العالم بتاعه.
وبعد كده الخط قاعد يصغر، يصغر، يصغر لغاية ما بقى نقطة، والنقطة اختفت في نُص عينيه. ممكن أنت مش فاهم قد إيه الموضوع كبير، بس تخيل معايا لو أنت قاعد في أوضة وفجأة في نقطة ظهرت من العدم، وبعد كده النقطة دي كبرت وبقت كورة، والكورة بعد كده قعدت تصغر لغاية ما بقت نقطة واختفت. لو أنت مش فاهم، أنت لو قاعد في أوضة وبتذاكر من كتاب وفجأة ورق الكتاب دوّة فَر لوحده، حتى لو أنت فاتح شباك الأوضة أصلًا هتقول عليه جِن. فإن أنت تشوف بقى حاجة ظهرت من العدم، على ما أظن دي هتخلّيك تصدّق. وهنا الصوت ابتدى يكلم سمير ويقول له إن هو كورة جاية من بُعد أعلى من البُعد بتاعه، هو حاليًا موجود فوقيه وشايفه وشايف كل العالم بتاعه. سمير دلوقتي عنده 3 أسئلة: إزاي أنت شايفني وشايف العالم بتاعي؟ ويعني إيه فوقيّا؟ والأهم من دُولة، يعني إيه كورة أصلًا؟ سمير كان قاعد في مكان فاضي وسمع صوت وما فيش حد شايفه بيطلّع الصوت ده. بالنسبة له هو وحش الموقف ده، دي حاجة صعبة. بالنسبة لك لمخلوق في عالم تالت، لمّا تيجي تشوف الموقف وتشوف الكورة وهي فوق سمير، هتقول ده طبيعي. علشان سمير ما بيعرفش يشوف فوق، دي حاجة كانت طبيعية. عشان سمير مش عارف يعني إيه فوق، وعلشان سمير مش حاطط سقف فوقيه، فما فيش حيطة ما بينه وما بين الكورة، فالكورة شايفاه. وطبيعي سمير ما يفهمش يعني إيه كورة، علشان الكورة هي دايرة لفِّت في اتجاه البُعد التالت اللي سمير عمره ما راحه. فالكورة قررت إن هي تورّي سمير البُعد. النهارده جبنا لكم لعبة ممتعة وشيقة جدًا، عايزك تعدي لي سور الصين العظيم في 30 ثانية. هتقول لي إزاي؟ ما أعرفش أعملها، أنا هاقول لك إزاي. دي كانت فكرة لعبة ميا جاكول المتوفرة على جميع المنصات. لو أنت عندك لعبة ثنائية الأبعاد، أنت عندكش غير إن أنت تتحرك يمين وشمال وتنط شوية. بس لو أنت عندك سور وعايز تعديه وهو عالي أوي، مش هتعرف تنط أوي كده. بس أنت عارف إن العالم مش ثنائي الأبعاد بس، في اتجاه ثلاثي الأبعاد، في عمق. فأنت ممكن تعمل حاجة، الشخصية ما بتعرفش غير تروح يمين وشمال بس، فأنت ممكن تلف الشاشة للشخصية، فهي لسه بتتحرك يمين وشمال، بس أنت عارف إن هي اتحركت في اتجاه العمق. وبعد كده تلفها تاني والشخصية هتلاقي نفسها في عالم تاني خالص. العالم ده ما فيهوش حيطة، وهي تتحرك فيه شوية ممكن تعدي المكان اللي كان فيه حيطة، وبعد كده هتلف تاني، وبعد ما تلف هتروح للعالم بتاعها. وبكده تكون كسبت المرحلة. هنرجع دلوقتي للعبتنا ميا جاكور، واللي انت ده شخصية في البعد الثالث، وقدامك شور عايز تعديه. هتعمل ايه؟ هتدوس على زرار، والزرار دوت هيزود لك البعد الرابع وتلف في اتجاهه وتتحرك ناحيته. هتروح لعالم جديد بالنسبة لك، وأول ما تدوس تاني هتلاقي نفسك رجعت للاتجاهات الطبيعية بتاعتك، بس في عالم مختلف، في عالم موازي للعالم بتاعك. هتعدي المكان اللي فيه السور، وأول ما أنت عديته ورجعت للعالم بتاعك هتلاقي نفسك مفيش عائق قدامك، الدنيا بقت خلاص سالكة. وبكده تكون كسبت معانا المرحلة، والآن لفترة محدودة ممكن تشتري معانا لعبة ميا جاكور في اتلغت. نرجع لمرجان. سمير دلوقتي الكورة بتاخده عشان تورّيه البُعد التالت. بالنسبة لسمير هو كان متعوّد يشوف العالم بتاعه اللي هو ثنائي الأبعاد، يشوف جزء منه، ودي كانت حاجة طبيعية بالنسبة له عقله ممكن يستوعبها. دلوقتي هو بيشوف كل العوالم ثنائية الأبعاد اللي محطوطة فوق بعض في اتجاه ثلاثي الأبعاد، وهو مش عارف يشوف الصورة الكاملة ولا عارف يركّز على عالم واحد، هو شايف جزء من كل عالم محطوط قدّامه، والمفروض دلوقتي عقله يحاول يستوعب حاجة زي ديّة. عامل شبه إن أنا باقول لك شايف العالم اللي حواليك ده كله، أنا عايزك تاخد جزء منه وتكرره قدام بعضه في حتت كتير أوي، عوالم كتير ثلاثية الأبعاد ورا بعض في اتجاه أنت عمرك ما اتحركت فيه. أنت شايف جزء من عوالم أنت عمرك ما شُفتها. أنت عقلك البشري مش هيعرف يستوعب حاجة زي دي. أنت مهما حاولت تفهمها أنت هتفهمها بشكل نظري، بس أنت حرفيًا صعب تحاول تتخيلها. تعالَ دلوقتي نحاول نرسم البُعد الرابع مع بعض. هنبتدي بالصفر، نقطة ما فيش اتجاهات فيها، هنجيب نقطة تانية جنبها ونحركها في اتجاه واحد ونوصّل ما بينها، وبكده عملنا خط. أبسط حاجة في البُعد الأول، هنجيب الخط ده ونجيب خط تاني ليه موازي عليه وهنحرّكه في اتجاه عمودي على الاتجاه الأول، كده حرّكناه في اتجاه الطول، وهنوصّل ما بين الخطين، كده نكون عملنا مربع، وده هو البُعد التاني. هنجيب المربع، هنعمل نفس الموضوع، هنجيب مربع تاني ليه موازي عليه ونحرّكه في اتجاه عمودي على الاتجاهين اللي قبليه، طول والعرض، والاتجاه ده هيبقى العمق. هنوصّل ما بين المربعين، وبكده
نكون عملنا مكعب شكل من البعد التالت. دلوقتي نحاول نجيب المكعب ونجيب مكعب تاني ليه، وهنحطهم موازيين لبعض، وهنحرك مكعب فيهم ونحركه في اتجاه عمودي على الثلاث اتجاهات اللي قبليه، الطول والعرض والعمق، وهنوصل ما بين المكعبين، وبكده نكون عملنا التزرق المربع في البعد الرابع، وبكده نكون لقينا البعد الرابع. لأ بس ثانية بجد إزاي مربع بيشوف مربع برضه؟ يعني من الخط. أيوه بس مهما الخط ده كان رفيّع أكيد ليه طول عشان يتشاف منه. ثانية واحدة، أنت من كلامك قصدك إن مربع زي دوّة ممكن يبقى ليه عمق؟ بالضبط. ما لو على حسب كلامك فهو كده موجود في البُعد التالت وهو مش حاسس. بالضبط، إيه اللي يمنع إن إحنا كبشر نبقى موجودين في البعد الرابع بس إحنا مش حاسين؟